أسعد الله أوقاتكم مشاهدينا الكرام، وأهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة مع برنامج رواد الأعمال. أعزائي المشاهدين، لنرحب معا اليوم بضيفتنا المميزة سيدة الأعمال المدام كنانة، صاحبة Hideout البراري. أهلا مدام. أهلا وسهلا فيك. بداية نشكرك على الفرصة السعيدة اليوم. شكرا كثير، أنا بدي أتشكركم كمان، شكرا كثير. مدام كنانة، ممكن تعرفينا عن حالك شوي وكيف كانت بداياتك مع Hideout البراري؟ أنا اسمي كنانة صراف، أنا architect و interior designer. كنا عايشين بكندا، انتقلنا على دبي من شي سنتين، وزوجي يعني انتقل بال company تبعه وأنا اجيت معه، وكنت عم بحاول دور على فرصة لاستثمر فيها بدبي بضمن المجال اللي أنا بعرفه وشاطرة فيه اللي هو ال design وإجت الفكرة تبع Hideout، إنه يكون restaurant بس بنفس الوقت فيه part مني اللي هو ال art وال design. مدام كنانة، ما شاء الله المكان full of art. Thank you. فينك تخبرينا شوي عن ال dishes او ال meals اللي بتقدموها هون بال restaurant؟ نحن international cuisine، لانه نحن Hideout البراري بالبراري، فمعظم الناس اللي هون هن من كل الجنسيات، Europeans a lot، في كمان locals، في عرب. نتيجة هالشيء لقينا انه احسن شيء نعمل international cuisine. We hired chefs very well known و they constructed the menu، وحاول مثلا for example يعني نحن عندنا مثلا بيتزا sliders تبع beef sliders او chicken وهيك، people specialized بال Italian cuisine اجوا ساعدونا بالبيتزا واجوا هن دربوا ال team تبعنا عليها. كمان بالسوشي we hired experts لانهم يعلموا ال team تبعنا على very good سوشي. وعم نحاول نحن ما نحط شيء بال menu until يعني هو اكيد لازم يكون مثل ال cooking تبع البيت، بس يصير perfect بينزل على المنيو. ما شاء الله. مدام كنانة، كيف تميزتوا وكيف حابين تضلوا متميزين في ظل المنافسة الشديدة اللي بالسوق؟ حقيقة مزبوط، يعني دبي بحر وين ما بتروح في restaurants وكافيات وهيك، فنحن بس نتميز بشيء انه انا وزوجي نحن يعني very social، حبينا نعمل مكان يشبه بيتنا، relaxing، الناس تيجي عليه to chill out، ينبسطوا، ياكلوا اكل طيب، و we host them بكل رحابه صدر. عندنا part جذاب للعالم اللي هو ال sport، حطينا screens وعندنا during ال World Cup مثلا كان عندنا screens everywhere، وال vibe كثير حلو، الناس تنبسط مع ال music ومع ال matches وهيك. شو الخطط المستقبلية عندكم؟ هلا for now نحن very young business لسه بدبي، ورح نكون مركزين بالفترة اللي جاية على Hideout as a concept, the whole concept، وطبعا developing المحل، developing الاكل، ال service، ال team، everything. يعني you never get enough بدبي، دائما you have to work so hard to compete. ف for now يعني مركزين على Hideout very much. ما شاء الله، اتمنى لك الافضل دائما. شكرا كثير. We initiated this event from Hideout لأنه part من شغلي أنا as a designer و architect، مهتمة بالفن والفنانين. حبينا أنه ب Hideout نعمل جزء صغير منه to support ال young artists اللي ما عم بيلاقوا محل يعرضوا فيه بال big art galleries in Dubai. We host them for 1 month و we invite our guests ل event، بيشوفوهم، بيتعرفوا عليهم، واللي بيحبهم بيلحقهم على انستغرام، على مواقع التواصل الاجتماعي. هيدا part كل عمره كان ال art passion عندي، ودائما بحب اني شجع ال young artist. ما بحب انه Hideout يكون like regular cafe او restaurant، بحبه دائما يكون عنده meaning. بحب الناس لما تيجي لهون حامله بصدرها شيء حابة انه تشوفه وتستمتع فيه، مو بس ال good food وال good vibes، like also good art. Hi, I am Anna Sneeringer. I'm an artist. I have a pleasure to be in this beautiful space called Hideout Al Barari. It's the perfect place to exhibit my artwork. So I'm coming from the US. I lived for last 13 years around the world and developed my art into this, what you see, that represents the women, and try to empower. I'm trying to empower women through my art to give them the possibilities to speak who they truly are. And today we are exhibiting a three rugs that I did in collaboration with the Wear the House, the company from Dubai. And Fadi and Miss Kenny gave us the opportunity to exhibit this in their beautiful place called Hideout. Hi, my name is Jennifer Black and I am founder of Wear the House. I'm so proud to present this amazing collaboration with Anna Sneeringer. We collaborated on these beautiful rugs that are wearing all of our Wear the House signature prints and gems, and just so happy to be in my home here in Al Barari and to collaborate with the Hideout, with Kenny and Fadi. It's just an honor to be here and to share this whole experience together, and also to be the first artist collaboration. It's amazing to present our work here. مدام كنانة، من خبرتك بهالمجال اللي مدتها سنتين اللي تعتبر كافية، شو رأيك أو شو نصيحتك للي بيحبوا يجوا يستثمروا بدبي بنفس المجال؟ حقيقة دبي بلد ال opportunities. في تسهيلات فظيعة من حكومة دبي لل investors من all over the world. بلد بتشجع على ال business كتير، وأي واحد عنده فكرة أنا بشجع أي حدا يجي على دبي يدرسها كتير منيح، لأنه كمان ال market very challenging. إذا درس ال project تبعه very good بيلاقي كل ال support من الحكومة تبع دبي الحقيقة. ورح لاقي يعني هي opportunity لأقول اتشكر لحكومة دبي على كل ال support اللي بتعطيه لل investors والتسهيلات والمعاملات و everything. كيف كان تأثير الأمن والأمان بدولة الإمارات على سيدة أعمال مثلك على المشروع اللي عملتيه؟ يعني الأمان اللي بدبي هو essential لل business، لأنه بلد مثل دبي stable، الواحد ما بيخاف على ال investment تبعه فيها، فهذا شيء اساسي، وهذا من اكثر الاشياء اللي شجعتني لانه بلش هيدا ال business. الشكر لك. وقبل الانتهاء، كيف ممكن نوصل ل Hideout؟ Hideout البراري 77 building بالطابق الاول. على ال social media؟ على ال social media موجودين، انستغرام، فيسبوك، تيك توك. إن شاء الله. إلى هنا أعزائي المشاهدين نختتم حلقتنا لهذا الأسبوع، بشكر خاص للمدام كنانة ولجميع طاقم العمل في Hideout Restaurant. شكرا. شكرا. تابعونا كل جمعة وسبت على قناتكم ABC الخليجية وعلى جميع مواقع التواصل الاجتماعي. دمتم بخير وفي أمان الله.